حتى الحوت ولا غالي. السبب ديالو هو اللي راه معروف، واحد الوقيته في العام كيكون الحوت غالي. يعني قال لك الحوت، حوت الليالي ما ياكلوا عاد الدومالي اللي عنده المسكين. لا اله الا الله. السردين دابا ولا واحد ب 25 درهم، حنا براسنا كيتقام علينا ب 21 22 درهم عند مول الكاميو في ال marché. قسمها انت 45 فرنك فيها 22 كيلو. وشنو السبب ديال هادشي؟ الليالي وسادين جوج بلايص دابا ما خدامينش نهار 15 جوج، اسفي والصحراء ما خداماش في الحوت السردين. هذا ديال الدار البيضاء والمحمديه. شنو النوع ديال الحوت اللي طلع الثمن ديالو صاروخي؟ هو حنا معروفين السردين هو اللي كيكون رخيص وطلع صاروخي. السردين هو ديال المسكين وهو اللي طلع دابا. يعني اما الحوت الاخر ما كنحسوش به واش طالع ولا هابط. يعني كتقضاه مرة تكون عندك شي مناسبة عاد كدي شي حوته للدار، ما كديش يوميا. ولكن الحاجة ديال المسكين هي اللي مطربعه دابا، حسينا به حنا ملي كيغلى السردين هو اللي كيعذبنا. اما تجي تسولني على قربه ما عنديش المشكل، الدرعية ما عنديش المشكل، السردين تحشم تقول شي واحد 25 درهم وكيجيبوا من الله راه حنا نزيد عليه. ولكن حنا كنشرحوا لعباد الله كيفهموا الوضع ديالنا كيفاش داير. واش ملي كتقول له ودي هذا راه جايب قدا وقدا قسمها كي غادي دير لها غادي تعرف. واخا منين هاد السردين طلع في الثمن ديالو، واش كاين عليه اقبال؟ كاين الاقبال حيت هو ديال الدريويش يشوف حتى يدي كيلو السردين ب 500 ريال. اللهم كيلو السردين ب 25 درهم وما يديش حوته ب 200 درهم.